مساء الخير شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم جبت لكم طريقة تنزيل اضافات مجانية للعبة Resident Evil 2 Remake على ال Play 4. شباب، اللي عنده اللعبة فينزل هنا على العناصر الإضافية. شوية تابعوا الفيديو شباب. شباب، هاي الإضافات مثل ما تشوفون مجانية دون تنزيل. مبروك عليكم. شباب، لا تنسون تسوون like واشتراك وتنشر الرابط، واللي عنده اي سؤال استفسار يكتب لي بالتعليقات. اشوفكم خير.